السلام عليكم، تحياتي لكم خواتي العزاز، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناة احداث وحقائق. قبل ما نشوفوا الفيديو، الحمد لله راني قريب نوصل 300 مشترك. اليوم باذن الله نوصلوا 1000 مشترك، بالدعم نوصلوا 1000 مشترك او اكثر. المهم كاين اللي عنده قيمة وكاين اللي عنده سومه. اللي عنده قيمة قادروه، واللي عنده سومه نشروه. ومن صفات الزوجة الصالحة أنها تمدح زوجها. هكذا هذه الرسالة راها موجهة لليمني أسعد الشرعي اللي باع الشرف تاعو وباع روحه للمخزن المروكي، مع العلم أن المخزن المروكي وأسعد الشرعي وجهان لعملة واحدة. أسعد الشرعي باع الشرف تاعو للمخزن، والمخزن باع الشرف تاعو للبعاسيس، يعني هذا وجهان لعملة واحدة. نزيد لكم حاجة، كي تشوف دولة كيما المروك جهزت مئات ولا ملايين الصفحات الفيسبوكية والإعلاميين والمؤثرين للتهجم على الجزائر، تخيل معايا أنه وصلت الوقاحة بأسعد الشرعي أنه خرج بواحد الكلام، أنا راسي حبس، قال لك نعاود لكم التربية. أولا أنت ماكش متربي، لو كان جيت متربي ورباوك والديك أحسن تربية ما تبيعش الشرف تاعك للمخزن المروكي. ثاني حاجة، كون جيت متربي وجيت راجل ما تخليش الناس تخدم بيك. انت المخزن المروكي والعياشة راهم يخدموا بيك، نهار كي تخلص المهمة درك يطيشوك. اما احنا الجزائريين رجال، بلد الثوار، بلد الرجال، بلاد النيف، بلاد النخوة. هذه روح سقسي اي عربي اي مسلم يقول لك عليها. المهم خواتي العزاز، الناس سمعوا اسعد الشرعي اللي ما عندوش الشرف وش يهضر ونرجعوا عليه. أنا مصيركم الذي لن تستطيعوا أن تهربوا، أنا من سيربيكم. شوفوا، لم يركم آباؤكم، ولم تبيكم دولتكم، ولم تركم عائلاتكم وأسركم. قسما بالله أنني عندي شعور أن الله هيأني لأن أربيكم. شعور وإحساس وإعادة التربية، هكذا يتم غسل عقل المواطن المروكي، لأنه المروكي الأغلبية تاع المراركة ماهمش رجال. كون جاو رجال هما يدافعوا على بلادهم، ما يجيبوش ناس ويخلصوهم باش يهضروا عليهم. الله غالب، الأمية في المروك راهي بكثرة. أيها الأزام، أيها الأقزام في جمهورية الموز، يا من قلتم أن المغرب جرى علي وأن المغاربة تخلوا عني، وأنا أشوف وأنا كنت هذيك الشمس العشية. راك خايف من المراركة والمخزن المروكي والأسرة العلوية أنهم يسمحوا فيك وتروح لك الخبزة، لأنه راك خالص على الشيء اللي راك دير فيه، الفتنة اللي راك دير فيها راك خالص عليها. هذا المشكل راهو بين الجزائر والمروك. انت كيمني كون جيت راجل وتفهم تروح تهضر على بلادك، ما تجيش تهضر على بلاد الناس. واني قلت لك الله غالب، انا نلوم المراركة اللي ماهمش رجال وماهمش واعيين، يجيبوا ناس يدافعوا عليهم. علاش ما يدافعوش هما على رواحهم؟ الا شافوا رواحهم باللي حنا ظلمناهم هما يدافعوا على رواحهم، ما يجيبوش حثالة كيما انت. ما حبيت اطولها بزاف في المقدمة حتى ما يعني يتوتر المحبين، لأنه في عندي محبين. تعلمون كمية الاتصالات التي جاءتني والشخصيات التي الله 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 الله. ها هو الكوتشي، الكوتشي مراكش. كم من اتصل بي الآن، واحد قبل قليل، لو تعرفون من هو استغربوا. الحمد لله، رب ضارة نافعة يا أخوان، والله العظيم. خوتي العزاز، لايك، اشتراك، تعليق، وشكرا.